كلينس يما، كلينس اشتري. شنو حجية؟ هذا مكاني، قومي منا. شنو يما؟ مشتريه مكانك، ماخذه بالطابو، هم هذا حظي. امشي امشي امشي، شفيني شرك، امشي. من الله لا ينطيك. لا ينطق، دره ولي ولي. هسه لا توصيني هنا، لا ديتك هنا اشمر غراضك بالشارع. دروح روح. وين ما شفيني كانت تجين شرك. وتشوتين. امشي روح، الله ياخذك. اي هم هذا حظي، اني لو مو هذا ابن العاق يا هل يجي يرزني اللي يسوى والما يسوى. شو اقول عليك يا يمه؟ ليش هيجي؟ ليش هيجي دولبتني؟ اوف اوف. ماي بارد، ماي بارد. كلينس كلينس. برد قلبك، ماي بارد. كلينس كلينس. والله مسكينة الحجية هاي، خل اشتري من عندها كلينس واعطيها بطل عصير. كلينس. هاك حجية، اعطيني باكيت كلينس رحم الله وهذا والديك. عصير بردي قلبك بيه. رحم الله والديك. والديك. الله يرضى عليك. بالعافية، الله يبرد بالعافية. قلبك يمه. الحمد لله والشكر. جلوح. حبيبي. تعال تعال بيبي، باوع هذا عصير بارد، اخذه برد قلبك. تعرف يا يمه انا سكر وما اقدر اشرب. اشكرك انا خاله ام ستار. بالعافية. كلينس كلينس، رحم الله والدي اللي يشتري كلينس. خاله اخذ هذا الكلينس، فدوى اروح لك. الله مع البرتقال اللي عندي. امين. من خاله ام ستار. خالة مستر، شلونك؟ هلا خاله. خالة اعطيني شربة نفس ما تشلوحي. والله يا خاله خلف الله على رجال نطاني امان انطيتيه، ما عندي والله يا يمه. رحم الله والديك خالة. حبيبي خاله كلينس. ها مستر ما عندها بس واحد اعطتك اياه. برتقال طيب وقع. الله، هذا برتقال براسه طبيعي. لك هاي شنو هاي؟ شنو انت ما تعرف تقرا؟ ايش بيك؟ وايش مكتوب بيه؟ تربح بلاي وايفون وسيارة. فتحه فتحه، مو تدري بيها ما اعرف اقرا. هاي شنو؟ شك ربحت بلاي فايف. هاب هاب، خل اقول لك، ترى هذا البطل مو لك. راح اروح احط لهم ستر لان هي اعطتك اياه وهي ما ربحت الهدية. جيبه. ما تجيب. جيبه، لا راح انطي لهم ستر واخه. ام ستار الله يساعدك. هلا يمه. خال ام ستار، هذا العصير انت اعطيتيه تشلوح. اي. ربح بيه تشلوح بلاي فايف. اي. هذا البلاي غالي. التشلوح يريد ياخذه، هاي لازم الك تصير الجائزة مو لنا. خاله هبلي باي.